لم يأتني أجلي حتى اكتسيت من الإسلام سربالا. الحمد لله أنعم علينا بالإيمان وأعزنا بالإسلام. الحمد لله أرسل إلينا النبي العدنان خير الأنام عليه الصلاة والسلام. الحمد لله أمرنا بقول الحق والصدق ونهانا عن الكذب والنفاق كرامة للأنام. الحمد لله الذي أنعم على مدينة جنين ومخيمها بالصبر والثبات وعدم الاستسلام. الله أكبر على من فرط ويفرط ببيته وبأرض الإسراء والمعراج، أرض الآباء والأجداد، على مدار السنين والأيام. إلهي ما قصدت سواك ولم أقصد سوى إياك، هفى قلبي إليك صبا وكم في سره ناجاك. فخذ بيدي فما لي مطلب يا رب غير رضاك. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، نصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. القائل في سورة النساء: ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام، واحفظنا بعزك الذي لا يضام، واكلعنا برعايتك في الليل والنهار. ونبيه ورسوله إمام المجاهدين وقدوة العلماء العاملين وسيد الأنبياء والمرسلين، الذي هاجر من مكة المكرمة إلى المدينة المنورة لإقامة دولة الإسلام ولرفع راية الحق والعدل والإيمان، قائلا مخاطبا مكة حين غادرها: ما أطيبك وأحبك إلي، ولولا أن قومي أخرجوني منك ما سكنت غيرك. صلى الله عليك يا حبيبي يا رسول الله، وعلى آلك الطاهرين المبجلين وصحابتك